السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، بحلقة جديدة من برنامجكم برنامج كلام الناس. اليوم احنا موجودين بالعلاوي، تحديدا بسوق الزرملي. سوق الزرملي يعني سوق قديم، وسبق ان احنا صورناه تقريبا سنة 2018، صورناه الصبح مباشر على الهواء، واليوم كررنا الجيه، ولكن قررنا جيتنا تكون مسائية حتى نتعرف على الاهالي، نتعرف على وضعية السوق، وهل السوق مثل الاول لو لا. الله يساعدك عمي، قواك الله. ابو منو؟ ابو سامر. والنعم. صار ايش قد بهذا السوق؟ واي تقريبا 25 سنة يشتغل. ما شاء الله. ايه. احنا جينا قبل بس الصبح. اي ادري بيك سويت ويا لقاء. نسوي لقاء. ايه. ممتاز. اي شلون وضع السوق؟ والله زين، نعمه من الله. الحركة؟ اي حركة لا زين، الحركة تصير عندنا بالليل والعصر يعني. شنو تشتغل انت هنا؟ بالبيض. بالبيض. اي. ايه. كله مستورد ها؟ ايوه غالي، صعد. هسه ماكو قليل، حتى سحبه قليل لان غالي. زين بس انا ابيع رخيص. بس هذا البيض مو عراقي؟ مو عراقي. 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 اي بس هم نزل المستورد بالسوق. على هو ينزل المستورد ينزل. اي والله هسه بس يقول خبر صغير راح يفتح المستورد، هسه البيض يصير فلس ونص. بيش الطبقة؟ هسه ب5، 5.5. اي الله يرزقك ان شاء الله. الله يسلمك. تحب وجهك. الله يسلمك يا ولد. ها حجية شلونك؟ قواك الله. انا بابا الله. انت زينة؟ زينة. انت حلوة والنعم منك. وين الحلوة بعد؟ راح الحلاوة. لا انت البركة، تخبلين. ايه. بعدك تخبلين. احنا عايشين ببركاتك. ايه. شو اسمك ام منو؟ ام جاسم. ام جاسم، وين اهلك ام جاسم؟ بالصعده. قريبه. ايه. بس اي الصعده حلوة يما. ايه حلوة. ايه وليداتك موجودين؟ واحد توفى. الله يرحمه. عندي واحد صغير بالداهره يشتغل مضوى. ايه خطيه. اي نعم شو تسوي؟ شو تسوي؟ ما عندك راتب يما؟ عندهم رعاية. اي وهنا تجين على باب الله؟ اي والله. اي اجي هنا اروح للشواكل عاد وين اروح؟ اي قد تطلعين باليوم يما؟ ها؟ قد تحصلين باليوم؟ ماكو قليلات ووليدي. وين شو تسوين فيهن؟ ليش لو لوليدك؟ لوليدي هو يعطينا يعطينا. تعطيه وبعدين يعطيك؟ ها؟ انت تعطيه هو بعدين يعطيك؟ اي هو. اي لا هو. اي هو. انا اجيب صمون، اجيب لهم عسل وفحم عسل، المن يروح لعب. اي هو بس الواحد عندي. اي بس ما يخالف يوم ما اريد ايش قاعدين بالبيت ترتاحين. يا معود يا اطلع. ها؟ يوم اطلع يوم ما اطلع. اي لان هنا يوم السوق يتعب. اي والجو هم مو نظيف. اي ها؟ اي ومو كلها تطي. لا والله بيهم يطون. اي الله يرزقك يا يما. صار ايش قد على هاي الشغلة؟ ها؟ صار ايش قد؟ من زمان. تطلعين على باب الله؟ اي. اي من كانت المرحومة. اي ما ناتجة هي الله يرحمها. لا تروح للشوكه. من هي؟ بنتي. توفت؟ اي والله توفت. الف رحمه على روحها. يلا اشوفك بخير. هلا هلا يما شلونك؟ يقول طبقة البيض ب 5000 دينار. اي نزلت صح. ها؟ كانت ب6، وهسه هذول اهل السيارات يبيعون 2 ب5 و2 ب7. اي بس هذا مو انظف مال السيارات، 2 ب7 وهاي. هذا احسن. هذا يوم بيوم يمشي. اي يوم بيوم نعرفه صار لنا هواية وياه. زين قلت ماما سؤال. تفضل. تعرفين شنو اسم هذا السوق؟ العلاوي. هذا سوق الزلمري. شنو يعني الزلمري؟ الزلمري والله هو من زمان هذا الاسم ماله متطبق عليه. والعلاوي حلوة، صاحبين نخوه، صاحبين خير، طيبين بعد اهلها ناس زينين. انا هنا والله وضعي تعبان، انا كنت اداوم قضاء لا. ما شاء الله. اصوبت. صحة وعافية يا يمه، صحة وعافية. الامر الاداري طال غيري، وراها داومت مكتب الوزير. هسه عايشة على الناس الخيرة. ليش قد خدمتك؟ خدمتي 5 سنين بالخضراء، محكمة الساعة. رحت راجعت واحد يذبني على الاخر، طلعت ملص، صوبت وصار عندي انسداد بالشرايين. هسه معاملتك وين؟ هسه اني محكمة الساعة، وهسه اني عايشة على الراتب مال الرعاية، وهذا الخير يعرف وضعي، يعطيني يومية بيض من عنده بلف، وعايشة وحدي، ابني بالخضراء، لا حد يسأل علي، لا ما حود، وعايشة وحدي. من كنت اداوم بالمحاكم، الميول للبعيد يغرق، هذه الشقة ب 3 ملايين وايجارها 150. وضعي كلش تعبان وعايشة واني عندي انسداد بالشرايين بالاوعيه الدموية. صحة وعافيه يا يمه. عايشه على العلاج، حتى ابو الصيرف اخذ لي علاج. شنو نقدم لك خدمة يمه؟ اني خدمتي. احنا شو نقدم لك خدمة؟ اني محكمة الساعة اداوم وراحت خدمي، حتى مرضية ما حسبوا لي. زين ماما، احنا خلينا نسوي شغله. ايوه. راح اسوي لك موعد يم طبيب على مود الشرايين مالتك. اي عندي انسداد. اي اسوي لك. لازم برا شبكيات ببطني. لا هنا عندنا ناس اطباء كلش محترفين يمه. لا احنا يعني هسه انا والدي ذاك اليوم واهلنا هنا مو كل شيء نسمع به برا، ترى عندنا كفاءات زينة. هاي شغله ماما. الشغلة الثانية ان شاء الله احنا بعد البرنامج نتصل باستاذه سينان بمكتب الاعلامي بمجلس القضاء الاعلى حتى نشوف معاملتك وين، حتى بلكت نتصل بالاستاذه سينان حتى انت وياها تتواصل. يقين واحد يذبني علاق، وذاك اليوم هم رحت راجعت يقولوا لي اكو تعويضات، قشمروني كتبوا لي هيك كتابه مسودة، ورحت على ابو التعويضات، ابو التعويضات قال لي ماما غير يعطوك قرار مال محكمة الساعة هاي دفعوش دفعه. زين ماما، اطلب منك تكتبين رقم تليفونك، تكتبين يمه مجلس القضاء الاعلى بورقه تنطيه لحسين. زين ماما، حتى نتواصل وياك. صحة وعافيه. والله يعني وحدي ترى عايشه. لا احنا كلنا ولدك. احنا هم ولدك. تعال راح. احنا هم ولدك. فدوى لقلبك. والنعم منك ماما. يستر الشارع، يستر انت والكادر مالك. وياك. اشكرك. شوفك بخير ام جاسم. بخير. قد عمرك؟ والله ما عاد انا عمري ما اعرف. اهلي يعرفون. انا اعرف. 50 سنة. اي. مو 50؟ اي. 50 مبين. صحة وعافية. اي والله. صحة وعافية. عندك مستمسكات؟ ها؟ اي بالبيت. بالبيت. هلا عمي، تعال شوف البرتقال ببيت. حبيبي. شلونك حبيبي؟ الحمد لله على السلامة أول شيء. الله يسلمك. انا على مود الطريق. الله يخليك، بس مناشدة وزارة التعليم العالي، احنا كطلاب نريد يرجعون التقويم الجامعي، التقويم الجامعي السنة بدأ بصورة مبكرة، يعني حددوا قبل يوم حددوا 10/9، احنا نريد انه يكون 1/10 يعني مثل السنوات السابقة. صحيح. تعرف الجو حار وازدحامات الطرق، ويرجع القرار مال رئاسة الوزراء اللي اقتضى بالدوام جامعات بالعشرة، لا احنا نريده يرجع الصبح، يعني شوية جاي نعاني بهاي الامور، هسه عندنا مراجعات للجامعة مرات نراجع شوية جاي نتبهدل بهذا الامر. شكرا جزيلا حبيبي الساعة علي، حياك الله. اسم السوق؟ السوق اسمه الارض رملي مو الزرملي. اي لانه صعبة اللفظ مالها فسموه الزرملي. هي الارض رملي. رملي حبيبي. خوش معلومة. هو اصلا اسم الارض رملي. اي على هالاساس قام يمشي التداول. صار اكثر من مرة يعني صار. الارض رملي صعبة، شو يعني كلمة باللفظ صعبة، فمشت صارت الزرملي. يعني شنو اساسا ارض رمليه هي كانت هاي. ليش سموه الارض رملي؟ ارض رمليه كانت كلها قاع رمل، هاي كلها شوله كانت. كلها شلون؟ لا هسه هو اللي حسب ما قاله يعني هو يقول الازرملي يعني تركي، هنا يقول لا الارض رملي. الارض رمليه هي كانت الارض رملي، حتى اذا تتذكر كانت اكو كتبت مجلس القضاء؟ الاسم شذا الملقب ابو. اي اي زين. عشيدك عشيدك. المالك احنا شو نريد من المالك؟ يعني المالك مال الارض يسر طريقك. وياك. ام منو؟ ام قدري. تعال تعال هاي خوش معلومة. شلون؟ شنو قال؟ قدري. لا عيسى، هذا السوق مال عيسى بالطحين. هذا سوق عيسى بالطحين، هذا المسقف كله. اشتروا بيت بنيه زمن النظام السابق، كان سوق مرتب مال خياطين مال عسكر ما عسكر، فالشيء كلش حلو. بس قليل يعني مو ذاك كلش قليلين بيه هسه. اذا هسه السوق هو اسمه الارض رملي. إيه اكو الشياب يتذكرون كان السيارات مال العرباين مال شو اسمه النفط مكتوب محطة الارض رملي. محطة الارض رملي. الارض رملي. اي هي هذا على هذا الاساس. هو صار لك قد هذا السوق؟ قديم، صار قديم هواي. يعني احنا جهال مال السبعين، يعني بالثمانينات ثاني ملحق عليه، بالسبعينات ملحق عليه. يعني قديم حيل قديم. سيارة تعبر منه؟ سيارة شارع عام. كان جوا سوق، هاي سوق مال بنية، كان سوق مال سماكة ومال المخضر، هاي كان ما كنا سوق، هنا كان يجينا السيارات مال العرب. قمر جبل. شارع عام هذا. يعني صار بالتسعينات صار سوق عام، يعني سوق مال المخضر، فلما كان ما كنا سوق، هنا ملابس، يعني كان شلون. ومناشدة عن طريقك. سوق تراثي يراد له عناية، بس خلي يصور الوضعية مالته. ايش قد حرامات. يعني شارع عن طريق الشرقية احنا نناشد سوق تراثي، وهاي خسروا عليها مليارات، هاي الارضية سووها. شوف الوضعية. تفضل هنا. هسه جايك. فمناشده عن طريقك علاوي الذهب حبيبي انه يعتنون بهذا. حبيبي ابو منو؟ انا تحسين ابو علي. والنعم. نجم ابو رسل. ابو رسل. حتى ذاك السوق يعني هو سوق عيسى لله، هو ما يعتنون به، هم واجهه السوق. سوق عيسى اي بس هو بس هو لازم يعتنون به. هي بيت بنيه يعني. هي واضح. زين هي المفروض يعني الحكومة يعتنون به. زين شلون القابلية والقدرة الشرائية هنا؟ اكو حركة؟ لا نعمه. هو الصبح لو بالليل افضل؟ لا والله الصبح ليل يشتغل. شو اسمك انت؟ ليه صباح مهدي. اي ابو منو؟ ابو موسى. متزوج ها؟ اي متزوج. اي عائلتك موجودة؟ اي موجودة عائلتي. موجودة. بس اذا ما حالتنا ضعيفة. ليش ما قدمت على الرعاية؟ ماكو، ما طالع. زين ناخذ رقمك نوديه للرعاية، شو تقول؟ ماكو، نفس الشيء، قدمت ونفس الشيء. بس انا على ستوته شحن اي شيء بس اشتغل بيها. بس حتى لو ستوته. هسه شو تشتغل انت؟ ابيع مي. سبع. المهم انت ما مستسلم، تشتغل. اي الحمد لله. بس انا قناة تساعدني بستوته شيء بعد كيف. هسه ناخذ رقمك هم نتواصل وياك. ماشي okay خوش. شلونكم يا بنات؟ هسه ناخذ صوره بس خلينا نفتهم. تعال انتوا اخوان؟ لا هاي بنت عمي. هاي بنت عمك؟ ايه. يعني الطلايب قابه. ها؟ اكو طلايب لو زين؟ لا. وحده تحب الاخ. ها؟ وحده تحب الاخ. تحبيها؟ اي. وهي؟ تحبك؟ تعال. انت تعال هنا هسه. شو اسمك انت؟ عباس. شو اسم هاي المنطقة؟ اسمها اي؟ علاو. شوية قريبة. اخوه اسمه علي. لا هاي المنطقة شو اسمها؟ ما يعرف يفهمها. هاي تعرف. علي. يلا قريبة، شو اسم هذا السوق؟ هاي المنطقة شو اسمها؟ سوق. شو اسمه السوق شنو؟ ها؟ يلا قريبة. ما تدري وين صاير؟ هناك. شو اسم هذا السوق؟ سوق علاوي. عافية. انتوا وين بيتكم؟ احنا بيتنا قريب من علاوي. هم بالعلاوي؟ لا. اي. باب السيف. باب السيف. اي. يلا اشوفكم خير. مشكور. اي طي رقمي هناك. عاد اخذ لك صورة؟ عاد اخذ لك صورة؟ يلا تعال عمو، تعال ويانا، تعال. عباس وردة. يلا شكرا. يلا هسه شلونك؟ زين الحمد لله. اسمك؟ حسن زياد. حسن؟ ليش تهرجني؟ ما اعرف احكي. لا انت تعرف تحكي وتحكي احسن من عندنا. ما قابل كاميرا والله. لا احنا راح نخليك تقابل. شو تقول؟ شو اسمك انت؟ حسن زياد. حسن زياد. داوم مدرسه؟ نعم نجحت. يا صف. رحت الاول متوسط. والله سبع. متارك سنتين من انا وصغير. ما دام انت كملت اذا انت شنو؟ بطل. يعني ما استسلمت تركت الدراسة. لا. مو؟ شغل ودراسة وتعب. شنو تشتغل؟ كنت اشتغل بالكباب بس ايدي صارت عملية بعد ما اقدر. صحة وعافيه. شلون صارت هاي ايدك؟ الحمد لله. شنو سببها؟ بعدها انكسرت. بالطوبه؟ اي الثانية الثالثة سويت عملية. ها والله. زين. سؤال ثاني، وين بيتكم؟ هنا بالعلاوي. بالعلاوي. هسه تركت الكباب؟ ايش تشتغل هسه؟ ما اشتغل قاعد. اي المهم تدرس ها؟ اي. بابا شلون تقول ما اعرف احكي، شلون تحكي حلو ومرتب وسبع؟ لا ما قابل. لا يلا نشوفك بخير ان شاء الله. سلم على اهلك. شلونك عمي؟ اهلا وسهلا. زين ان شاء الله. تعبنا عن الطريق. ابو منو؟ انا بعدني ما يعني متزوج ومطلق. والله. شو عجب الزواج حلو يقولون. والله هو زين ومو زين. والله شنو نصيحتك؟ خلينا نفتهم شنو الزين شنو المو زين؟ الزين اللي بيه يعني استقرار. عافية، شريكه وياك، استقرار، تحضر لك الاكل، هاي بكل هاي نعرفها، استقرار شلون مثل ما يقول يعني واحد يكمل نص دينه. اي استقرار الرجال، راحة الرجال. المو زين اللي بيه اللي تشوف الوضع اللي هسه حاليا، العيشة صعبة صارت. العيشة صعبة صارت. نقول شلونك عمو؟ تعال ويانا، تعال هنا. قل الزواج هسه حاليا، ليش؟ ليش؟ ماكو فرصة عمل الدولة توفر للشباب. تمام لو لا؟ يعني نشوف هسه احنا نشوف القهاوي، شباب هواي قاعدة لا شغل ولا عمل، ليش؟ المفروض من الحكومة توفر فرصة عمل، صح لو لا؟ اخليها تلتهي، تمام لو لا؟ يعني انا دا اشوفهم بالشارع والله العظيم اللي صيدلاني واللي شاته يعني ما توصف، تباوع عليه لا شغل لا عمل، زين يشتغل بمطعم ها يوم 15000 اذا هو متزوج برقبته عائلة، تمام لا لا؟ زين خلينا نسال عمو. زين خلينا نشوف شنو رايه بوجهه نظرك. يلا انت ابقى يمنا. ابو منو عمو؟ عمك ابو احمد. والنعم بعد. والنعم. هذا الوجه الحلو اكو واحد ما يعرفه؟ الناس كلها تعرفه وتتبارك بك. هلا عمو شلونك؟ اخبارك؟ والله موضوع مهم خلينا نشاركك به. إيه. ابو احمد ايش قد عمرك؟ اني مال 59. شباب. 65 سنة. شباب بعدك. شباب. صار لك ايش قد تشتغل بال 49 سنة. 49 سنة بالقهوة. سبع. الله لا يعوزك لاحد ان شاء الله. وبارك الله بيك. على راسي. يقول الزواج حلو مو حلو؟ والله بهالوقت مو حلو. والله. وخاف تسمعك ام احمد. لا بهالوقت هذا الزواج مو حلو. شلون الوضع اخبار السوق؟ والله هاي شوف بعينك، الطماطم ب 500، خيار بلي بوتيته ب 750، البيض ب 5000، بس البيض غالي على وضع السوق هسه، 5000 بيضة وتموز، جو حار، تشوف الجو انت. صحيح. بعد شو تريد مني بعد؟ شو تشتغل هنا؟ انا صاحب هذا المطعم. الله يرزقك. الله يرزقك، يفتحها بوجهك ان شاء الله. الله يخليك يا جماعة، شكرا جزيلا. ها يا حلو. ها حبيبي، هذا شلون حلو هذا؟ شو اسمك عمو؟ ها؟ حسن؟ ايه حسن بطل، حسن ورده. انت ويا من جاي؟ وين بابا؟ يلا انت من هذه المنطقة؟ من هاي المنطقة؟ هذا هم ابنك؟ ابنك. شو اسمك انت؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن، شنو اليوم جايين تسوقون؟ ايه. ايش راح تشترون؟ ها؟ ايش راح تشترون؟ عشاء. مسواق. مسواق. ايه. الله يرزقك. بيا صف انت؟ خامس. ممتاز. تعال خل نروح يم ابو المخضر شوية. هلا حبيبي، العفو انا قاطعتك، اسف. السلام عليكم. عليكم السلام. انا اشكرك واشكر زيارتكم واشكر الكادر اخوتي. بلا زحمة عليك، انا رجال متزوج ومطلق. عندي اطفال اثنين. القاضي حكمني بالشهر 300,000. صار لي 4 سنوات من مطلق. مقدم على الرعاية، اسمي بدا يطلع. القاضي يقول لي عندك تدفع، عندك ما عندك اذبك بالسجن جوا. هاي الوضعية من يقبلها؟ تدري هذا قانون، يعني هو بهذا الشكل يعني. قانون على عيني وراسي، انا رجال كاسب لا شغل ولا عمل، قاعد عطال بطال، طالع هنا أنا اشتغل ابيع عطاله مال مي، احصل يوميا 5000 6000 دينار، ابويا متوفي ووالدي متوفي، وما عندي بس انا وحيد لاهلي. اريد بس اسال هذا السؤال، منو اللي يقبلها؟ قاضي يحكمني بالشهر 300,000، عندك تدفع، ما عندك اذبك جوا، قلت له ما عندي شان ذبني جوا سجن. منو اللي يقبلها هاي؟ ومقدم على الرعاية مال الاجتماعية صار 3 سنوات، كل سنة بدا يطلع اسمه. هسه ناخذ رقمك ونعطيه للرعاية. تمام؟ ممنون لكم والله. اكتب رقمك وخليه وجزاكم الله خير، واشكركم واشكر اخوتي. حياك الله. هسه ناخذ صوره ورا البرنامج، خلينا نتعرف عليك. تعال، شلونك؟ الله يسلمك. ابو منو؟ انا ابو ادم. اي ابو ادم، من يا منطقة؟ من منطقة الدورة. ها بالدوره؟ اي نعم. لا شو عجب اليوم هنا؟ والله دائما اجي هنا اتسوق. تتسوق وهاي. اي نعم. حلو هذا السوق. اي لا حلو، يا اروح اعبر شارع المتنبي. وارجع مشي لهنا وبعدين اصعد من هنا. اجواء حلوة. اي اجواء حلوة. تتمشى. نعم. صح. طبعا انت انسان ناجح والله يبارك فيك، والله سبحانه وتعالى رازقك محبة الناس. تسلم تسلم، احنا بالعكس برنامجنا كله احنا بخدمتكم، نوصل اصواتكم، نلتقي بيكم، وهذا شيء فخر بصراحة. طبعا هذا رزق من رب العالمين انه الانسان يرزقه محبة الناس. اللهم اجعلنا سبب. النعم. اللهم اجعلنا سبب نحل مشاكل هاي الناس من خلال الشرقية، وان شاء الله راح نبقى مستمرين. الله يبارك فيك والله يحفظك ان شاء الله. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. ممنون. شكرا. بارك. طيب ان شاء الله. ها الحمد لله. بس انا عندي موضوع وياك كلش مهم. ابشر. اللي هو موضوع ابني. اي موضوع ابني. ابنك. انا اريد عندي لي معالجة له، هو يعاني من الضمور، وانا حالتي ما تسمح، رجال سيقتلك هنا. بس انت تعرف استاذ، يعني ولو هو هذا الشيء ما يصير نقول لك اياه واحنا مو اطباء، شوية الضمور علاجه صعب. ما هو عنده درجتين مو خمسة، يعني شيء معالج بسيط بس راد له علاج وراد له معاينة. زين عنده. احنا شنو رايك نتصل بالمكتب الخدمات؟ علاجه غالي وانا ساعة توتك وقاعد بايجار وهاي تبعد يمك بقت. لا هسه راح نخابرك مكتب رئيس وزراء للمناشدات وابقى ويانا. يابا بس بدي اسالك سؤال، ايش قد ضوجناك اليوم هنا؟ والله بالعكس. ها؟ والله بالعكس. وهاي هنا رزقك وهسه تقول اجى علاوي. لا رزق الله علاوي. والنعم بالله. والنعم بالله. يلا شنو الاخبار شباب؟ الحمد لله. هاي التقينا بيه. ايه اخوك؟ لا. صديقك؟ ايه. ممتاز. يلا سبع. ينضم ويانا استاذ حسن، وين الاخ؟ تفضل. استاذ حسن هو بمكتب رئيس الوزراء وبمكتب المتابعة. السلام عليكم استاذ حسن. عليكم السلام ورحمة الله، حياك الله استاذ ابراهيم موجود. استاذ حسن هنا عندنا مناشده، انتم يعني اكو استجابة لاحد المواطنين بخصوص مناشدته ابنه مريض. والمكتب يقول يعني انطوني استجابة بس لحد الان ماكو متابعه. من جاي اخابرهم ما حد يعطيني الموضوع بصورة صحيحه. استجابة من قبل مكتب رئيس الوزراء ومن جهة؟ الاستجابة يقول لك من مكتب رئيس الوزراء؟ لا من وزارة الصحة ومن وزارة الرعاية. زين. الرعاية الاجتماعية. نعم. نعم استاذ حسن. شنو مشكلته؟ شنو يحتاج؟ شنو مناشدتك؟ احكي لي. مناشدتي علاج ابني وها هي. علاج الابنه. ممكن يطلب هذا الشيء، ردوا علاج الرومانيا، زرع يصير رومانيا. اعطوني رقم تليفونه. نعم. راح نتواصل وياه ناخذ من عنده التقارير. انا ناشدت فيها ودزيت فيها ارقامها كلها. هسه هذا اعتبر الان المناشده. حتى وراها انت تقول لنا يعني هسه الان هي المناشده. ما ليش شفتك وقلت لك؟ اي حبيبي يخابرون علي. حبيبي ها؟ استاذ يخابرون علي. بس والله يوم او يومين بعد ماكو وراها مراجعه. يقول احنا يعني خابروني من الوزارات بس بعد وراها متابعه ما تتحقق. يعني هسه من نروح ان شاء الله راح ناخذ رقم تليفونه وراح نتواصل وياه ونشوف تقاريره ويتدلل. يقول لك احنا راح نتواصل وياك وراح ناخذ رقم تليفونك ونشوف اذا كان اكو فد شيء احنا هم نتواصل وياك. راح ناخذ رقم تليفونك نعطيه الاستاذ حسن. شكرا استاذ حسن، شكرا جزيلا بخصوص هذه المناشده وباقي المناشدات. هم لبوها لي مكتب رئيس الوزراء. اي بس باقي دوار ما يلبوها لي. هم ما يقصرون. يقول لك انتم يعني مكتبكم ما قصروا يعني وحتى يخابرون. كانت اكو استجابة بس بعدين بالوزارات ما صارت اكو متابعه. لا احنا عندنا فريق مختص بمتابعة هذه الحالات وعندنا شؤون المواطنين وراح يراقبوه يروحون وياه الى المستشفى اللي يتطلب بها العلاج وما يتركوه الى ان تتحقق كل التفاصيل اللي يحتاجها. سمعت؟ يقول لك ان شاء الله ما راح نتركك الا نتابع كل التفاصيل. شكرا جزيلا. انتظر رقم تليفونك. استاذ حسن. استاذ حسن بالحلقة اللي قبل السابقة اتوقع كانت اكو مناشده من ام واب ناشدوا مكتبكم بالمتابعة بخصوص دار المسنين. نعم. بمحافظة ميسان. سمعت ان اكو استجابة من حضرتكم. ممكن اعرف شنو اللي صار؟ هذه الامرأة اللي ام نور اسمها ناشدت من خلالكم مكتب رئيس الوزراء، استجابينا لها بالسرعة الممكنة ورجعت الى دار المسنين. حاليا هي متواجدة بالدار وانا على تواصل مستمر وياها ويا الدار ايضا. تقريبا كل الاشياء اللي كانت تحتاجها لبيناها، الان هي محتاجه الى موضوع تجديد هوية الاحوال المدنية، وهم ايضا قلنا لها بعد الزيارة ان شاء الله راح نتابع موضوعها ونلبي لها طلبها. ممتاز، يعني هسه هي الان صارت بمكان امن، لان احنا كان يعني بالنا يمها بصراحة، يعني هذه ام واب وهم بالشارع، فالحمد لله والشكر هسه هم رجعوا. بساعة استلام الاستجابة من حضرتك لبينا طلبها وساعدناها وقدمنا لها المساعدة اللي تحتاجها، وكان بتواصل مباشر وياها الدكتور قاسم الظالمي مستشار رئيس وزراء لشؤون الشباب، وتواصلنا مع دار المسنين في ميسان وتمت اعادتها للدار، ونحن متواصلين بشكل مباشر مع رئيس الدار ومع مسنة ام نور. استاذ حسن، اكو مناشده جتني من حضرتك حول دار ايتام بالاعظميه ايضا. البنات. الاستجابة لهم، وهم تواصلنا مع مديره الدار وكل اللي احتاجته من عندنا ايضا لبيناه. استاذ حسن شكرا جزيلا. الله يسلمك استاذ علي. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. استاذ حسن من مكتب رئيس الوزراء بمكتب المتابعة للمواطنين. شكرا جزيلا، وشكرا لكل مكتب او وزارة تستجيب للمواطنين، وهذا مهام برنامجنا، احنا حلقة الوصل. شلونك عمو؟ حبيبي الغالي، اخبارك؟ الحمد لله بخير. احنا اليوم اثرنا عليك هنا. لا بالعكس، الرزق على الله. والنعم بالله. انا اريد اسالك تعرفني عن مالاتنا العراقيات. العراقيات هو هني هذا موضوعي. شوف استاذ علي، احنا ليش هسه نفضل المستورد؟ المستورد يجيك ما بيغش. يعني هسه هذا اللارنجي شوفه قصة واحدة، لا بي صغيرة ولا بي مضروب ولا. هسه هذا صندوق العنب، انا يوميا مثلا اجيب 3 صناديق. نعم. اشكال، اجيب هذا الكمالي وديس العنز وذاك الحلواني، هذني الثلاثة اجيبهن، اذب من عندهن تقريبا 15 كيلو. ليش؟ لان كله من جوا مضرب وكذا. فمناشد اخونا الفلاح العراقي، هاي منتجنا وهاي اراضينا، هذا التمر من جوا يخلي منتهي. زين انا اللي يجيني اللي يشتري من عندي ما يجي غريب. لا ما يجي غريب، ويريد نظيف، يريد نظيف. زين انا شغلي كله تطليع، انا اجيب اغلى شيء بالسوق، فمن اجيب العراقي ان اتاذى به، اخسر به. تعرف انا اخسر به؟ اخسر، لان الربح مالي يروح بمن بهذا اللي اذبه، ما اقدر ابيع على العالم. صح، مجعص وممرد وكذا. فاحنا مناشدتنا لاخواننا الفلح، يعني مثلا التين انا اليوم مشتريه ب 1900 وقطعه وعموله يوصل عليه تقريبا ب 2000 وربع، 2200. زين انا من ابيعه ب 2000 ونص، 300 دينار ربح علي، خوش عدا الايجار وهاي. ال 300 دينار طارت، لان يطلع عندي كله من جوا مضروب ومنتهي. فهاي المناشده لاخواننا الفلح، يعني انا يوميا اشوفهم احكيهم بالعلوه. زين يا اخوان، عبوا زرع نظيف. ليش انا اشجع المستورد؟ ليش ما اشجع اخوي الفلاح؟ هاي قاعنا ونستثمرها بالصحيح. يعني شوف هسه هاي البرتقاله افريقية، هاي البرتقاله واحدة اخت الاخ، نفس البرتقاله واحدة ما تختلف، ما بيها غش. هذا هسه شو اسمه اللالينجي، هذا الالو، كل هذا مستورد يجيك هسه. زين هذا مستورد، هذا مستورد. مين مستورد؟ هذا افريقي، هذا افريقي، هذا افريقي، هذا لبناني، هذا لبناني. هذا التمر شنو نوعيته عمو؟ هذا رطب مالتنا مال السماوه. السماوه. وهذا هاي النوعية سكر، هذا برحي، هذا برحي. اي بس هذا برحي نوعين عندي، هذا برحي اسود، هذا برحي اثق يصحونه. عمو هذا برحي لو الحلاوي هذا؟ لا هو برحي. زين. هذا برحي. الموز مين؟ هذا افريقي الموز. شلون السوق عمو؟ والله السوق هسه لين زيارة، تعرف اخواننا اهل المواكب ياخذون شوية، ياخذون سحب على، يعني مثلا هسه هاي كنت تاخذها ب 600 ب 700 البرتقاله، اليوم ب 1150. هسه من يجيك المواطن يقول لك يابا بيش تبيع؟ اقول له ب 1000 ونص، يقول لك شلون ب 1000 ونص؟ انت البارحة بعت لي اياها ب 1000. اي فاكو، فشوف الزرع كله هسه نايم، كله صار ايش قد عمو هنا انت بهذا السوق؟ يعني ولدت هنا، يعني انت من العلاوي؟ طبعا. والنعم. يعني بقاص. شلون وضع العلاوي عمو؟ والله وضع العلاوي اهلها نفسهم يعني زينين الحمد لله، يعني كلهم زينين اهل العلاوي. يعني صار لي فد 40 سنة اني بقال ومستمر بالمهنه هاي. عرفت؟ الله يرزقك. والنعم. الله يفتحها بوجهك. يرحم والديك. وان شاء الله اشوفك دائما بخير. الله يخليك. ها عندك شيء تردين تقولينه؟ تعال تعال. ايش بيه ابوك؟ اول شاف مريض بسرطان ببطنه. خطيه. إيه. صحة وعافيه. امي تريد تحكي وياك، فهي ما تقدر تحكي وياك، يعني هنا الكاميرا قاعد. okay حاضر، تصبري لي انا هسه راح اكمل برنامج والتقي بيج وشوف ماما وشنو تحتاجون، انا حاضر. شكرا عمي. تمام؟ يلا انتظريني ورا البرنامج. هلا حبيبي، تعال هنا. حبيبي استاذ، شلونك؟ الحمد لله. اخبارك؟ والله بخير. انت من مصر؟ ايه. صار لك قد بالعراق؟ ايه بقالي سنتين. جديد. ايه. ايه ترى احنا عندنا المصريين من زمان هنا. ايه المصريين، ابويا كان هنا. ايه. وقرايبي كلهم كانوا هنا. بس هما دلوقتي في توسيط اوضاع، في كذا وفي يعني المفروض الصفحة بتاعت الوزارة تنزل نداء للمصريين تقول لهم مثلا في 1 2 هيحصل، انما نتسجن سنة او ندفع كذا او غرامة وكذا، حرام يعني. احنا ما نعرفش حاجة. يعني انت قصدك هسه اكو تعليمات جديدة؟ نعرف بس التعليمات ايه عشان نعملها. انا مستعد اعمل اقامه، انا معايا كادر ومعايا ناس ومعايا كذا ومعايا شغل وفي ناس شغال معاها ومستعدين يعملوا اقامه ويعملوا كل حاجة، بس انا مش عارف اي حاجة لسه اعملها. ان ده بس اللي احنا بنطلبه من المصريين، ان احنا نعرف في ايه عشان نعمله. يعني انت طالب معرفة الاجراءات حتى تسووها، لان هسه تتجاوزتوا على المدة مو؟ ايه مظبوط، احنا متجاوزين على المدة، احنا جايين 3 شهور والزيارة 3 شهور فبتعدي يعني. فاحنا بس بنطلب دلوقتي. اسالك سؤال، اتفضل. انتوا اجيتوا زيارة عمل لو زيارة سياحية؟ زيارة سياحية. ايه تريد تحولها الى اقامه. اي. بس يمكن ان هذه شوية بها اجراءات تتطلب. مظبوط، احنا مش ضد الاجراءات، بس احنا ضد ان يتخذوا معانا اجراء معين في وقت معين ما نعرفش عنه حاجة. تمام. شكرا جزيلا. فعلا انت طالب برسائل توعوية، نشر الاشياء لاجراءات، نداء من خصوصا وزارة الخارجية او حاجة تناشد المواطنين المصريين في العراق ان هم يعملوا كذا، واحنا هنعمل، مش مطلوب مننا حاجة غير كده. احنا اخوات، والعراقيين اخواتنا، وفي مصر عراقيين وفي العراق عراقيين، واحنا كلنا اخوات. بس بالتالي انت لا تنسى الاجراءات اللي يتم اتخاذها كبلد عراقي هي بالمثل الاجراءات اللي يتم اتخاذها بالبلدان الاخرى. يعني هسه انا اذا اريد اطلع اقامه مصر اكو اجراءات اسويها، ان انا اشتري عقار، ان انا عندي عقد عمل، فانت هل هذه الاشياء موجودة او ما موجودة هم لازم تتابع. استاذي بس انت ممكن تناشد العراقيين نفسهم اللي مشغلين مصريين مخالفين ان هم يعملوا لهم تسويه اوضاع، صح؟ شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. نعم طبعا مثل هذه الحالة ضرورية جدا بخصوص الاجانب اللي يدخلون بحجة الامور السياحية او زيارة عتبات، اكو بهذه المسميات الفيز تمنع، وبعدها يجي ويتحول الى عامل بالبلد ويتجاوز على المدة، وهذه تقريبا يعني 70-80% من العاملين الاجانب بهذه الجناسي تكون بهذا الشكل، هم الان يعني مو بطريقة اصولية. فيحتاج نسوي لنا حلقة مع وزارة الداخلية وتحديدا مع دائرة الاقامة، شنو طريقه التعامل بخصوص التعامل مع الاجانب. شلونك؟ اخبارك؟ خلينا نقعد شوية. شلونكم يا جماعة؟ استريح استريح. احنا ما نتعبك. ان شاء الله. إن شاء الله. نسوي لقاء واحنا قاعدين. ان شاء الله. اي شو تشتغل؟ والله عماله. صحة وعافيه. الله يعافيك. قد عمرك؟ فوق ال 50. شباب؟ لا ان شاء الله. شباب. اي تسلم. متزوج؟ ان شاء الله. قول عمي شنو عندك؟ والله انا محتاج مساعدة مادية، انا هل بالديوانيه. هنا اشتغل ببغداد. اي. يعني لا ثلاجه عندي، لا مثلا برده عندي. يقول لك العباس هو قاعد بسندويش، يعني بالصيف ظلم وبالشتاء ظلم عليه. حتى كانت تلهث بيها والله العظيم. لا مبرده لا مروحة لا. انت ويا من قاعد؟ انا واهلي. عائلتك يعني؟ ايوه نعم. ايش قد اولادك؟ ايش قد عندك؟ 4 عندي. وين بيتكم؟ هنا بالشاشة. راتب من رعاية؟ ما عنده والله. ما قدمت؟ قدمت لحد الان ما. تسمح لي ناخذ رقم تليفونك؟ عادي. تقدر تكتب لنا اياه بورقه؟ اكتبه بورقه عادتك اياها هسه. ايوه. كتبه بورقه حتى نتواصل وياك. بارك الله فيك. تسلم. بالنسبة يعني ابني توفى هنا. الف رحمه على روحه. عمره 7 سنوات. الف رحمه على روحه. 21 28 10 ولحد الان يعني قالوا بها تعويض بالدائره مال الكهرباء. كل ما اروح ياجلوني. هو توفى اثناء العمل؟ اي يعني كابنه طقت مال الكهرباء وهم يلعبون جوا، وقع الكيبل على ظهره سواه فحم. توفى. هو 6 ايام ظل بالمستشفى مال كرامة ووراها توفى. عمره 7 سنوات عمره. وهاي الصورة مالته. الله يصبرك يا حبيبي. فلحد الان من 21 28 10 هو بالعادة يعني هيك يعطون تعويضات اي يعني هم دائما يعني قالوا راجع بها لحد الان كل شيء ماكو. صار لي قد راجع؟ من يعني هي ما هي بسنتها وراها بشهر راجعت. صار ايش قد؟ 28 10 2021. زين اذا تسمح هم تكتب لنا رقمك وراح نعطي الاستاذ حسن مكتب شؤون المواطنين نشوف شلون نقدر نتابع حتى بلكت يعني اذا اكو بيها هيك اجراءات احنا راح نتابعه وياك. فلحد الان راجع بها كل ما هذا فالدعوة تسقط وقالوا لي وين نروح جددها. يعني صار يمكن يعني 8 مرات 10 مرات. احنا راح نعطي رقمك مكتب المواطنين. تمام؟ والله يعني تعبت حيل. تمام، كتبه بورقه. كتبه بورقه. ان شاء الله. تعويض الشهيد. ان شاء الله. تمام؟ شكرا جزيلا. ها عمو جقاره اليوم؟ لا جقاره مو زينة. شنو رايكم؟ مضرة للصحة. استاذ علي لا رعاية عندي لا راتب عندي كل شيء ما عندي. متزوج انت عمو؟ لا ما متزوج. اي مو ما متزوج ما له رعاية مشكلة. عندي شلون عادي؟ بالله عليك حرامات هاي شلون؟ شلون عاد؟ يعني متزوج عراقي واحنا مو عراقيين؟ عندي شو ماكو استاذ علي؟ اي والله. هلا واحد يتزوج؟ خليني احكي انا. زين هم جماعة الرعاية الاجتماعية. وزارة الداخلية عينت جماعة الرعاية الاجتماعية، عندها رعاية اجتماعية. زين ذولا التسعينات هسه انا مواليد 92 من ضمنهم. زين ما لنا تعيين، ما لنا حقوق. انت ليش تعين ذولا جماعة الرعاية؟ عندهم رعاية اجتماعية راتبهم 300، okay هو عنده راتب هذا راتبه كافي، مو لو لا. انت عين هذا وهذا يسموه هسه عمي عين هذا وهذا. هم فوق ال 50 فوق ال 50 عمري مو هو على الراتب مالتهم. شكرا. فوق ال 50 عمري انا مو تقول السايق رعاية 100% فوق ال 50 عمري. لا والله عمو بالقانون غير متزوج. لا هو يسلمه استاذ علي هو يسلمه والله هو يسلمه. تريد نجرب؟ جرب كيفك. يلا اكتب لنا اسمك بورقه. ايه واكتب يما رعاية وراح اودي رقمك بكل امانه. والله ودك. وانا الممنون. والله ودك استاذ علي. دلل. شلونك؟ لا انت اكتبه بورقه. اكتب يما رعاية. شلونك؟ الله يسلمك استاذ علي. بارك. والله الحمد لله. شو اسمك؟ احمد. شو تشتغل؟ والله اشتغل بمعمل. معمل حديد ولحيم وهاي السوالف. سبع. بيا صف؟ تارك دراسة. تارك. للاول متوسط وتركت. من يا منطقة؟ من دياله. والنعم. نعم نورت بغداد. تسلم بنورك. شنو اخبار ما شاء الله اشوفك؟ والله هو على مود الوشم وسوالف الوشم والهاي العالم قاعد تاخذ علينا. انا 10 سنين بالخارج بتركيا. صار لي تقريبا 3 اشهر من رجعت للعراق. فهذين الوشمات بس عندك بس انا سويتها بالعراق، الباقيات كلها سويتهم بتركيا. فبتركيا يعني ما كانوا كيش نظره يعني عادي يعني الموشم والما موشم نفس الشيء، كسيطره كشرطه تصير مشكلة تصير قضية طب على محل ماكو هاي الشيء. اما هسه هنا بالعراق انا من جيت هسه كمظهري يعني بالعراق من جيت مرات يعني اضطر انه الا البس اردان. اضطر الا البس اردان. ليش؟ لان ماخذين نظره انه على الموشم وعلى ابو الوشم يعني انه مثلا يعني لو طاب بسوالف مكسرة، لو مسوي سوالف مكسرة، لو شيء، السيطرة هذا اطب لها، انا حتى لما مسوي شيء اخاف، راح ينزلني يسوي لي تعال يظل يحقق وياي ما ادري شنو، ليش؟ على مود المظهر. يعني فانا مقصد كلامي انه ترى يعني هي مو بالمظهر، والله مو بالمظهر، مو اي واحد موشم معناته، اكو ناس يعني هو يصلي وما ادري شنو وهذا تلقاه ما مسوي سوايته بالوشم. واكو واحد موشم وهذا تلقاه عادي يعني مسالم وما عليه، فيعني يعني مقصد كلامي انه يعني المظهر مو ما عليه ما يعني مو كل شيء المظهر، وانا جاي اعاني بهواي مرات بهواي سوالف، اطب دوائر اطب شيء لازم الا شنو الا اردان. اي لان شنو يعني شلون نقول مجتمعنا ماخذين نظره على الموشم انه مو خوش نظره ابد. هاي النظرة غلط. مو صحيح يعني حسب غير تركيا هي انا هنا بالطيارة ساعتين والله العظيم بروح لها موشم ما موشم ما عليهم ما عليهم. يعني انت طالب الناس تتعامل وياك وفق اخلاقك وتصرفاتك مو شكلي ولبسي. ما عليه بالشكل، العالم قاعد تاخذ على الشكل. صحيح انا شو علي بيك انت تسوي شيء ما تسوي شيء. العالم لا العالم قناعتك شوف شكلك على الشكل تتعامل وياك، هسه انا جاي الاحظ هيك. زين اسالك سؤال جاوبني عليه بصراحة. لا نعم. جاوب صراحة. نعم. انت ندمان على الوشم لو ما ندمان؟ حاليا ما ندمان. حاليا. بس من راح اكبر يجوز راح اتندم. بس مرات اللي يندم من الا يدق اسم او يدق شيء بمعنى او يدق ذكرى مثلا، انا ما داق شيء بمعنى. انت شنو اللي انا داق هنا نسر مثلا، نسر. عندك هنا سلاح، يعني الشغلات مال الشباب. اما اكو ناس تدق مثلا اسم حبيبته او اسم بنيه او اسم، هذا يتندم عليه. ليش؟ لو عافته لو عافته لو خانته لو شيء يتندم عليه. اما انا ما داق شيء يعني داق شيء شباب. انت هسه داق ساعة، داق ساعة وداق ورده، داق هنا تسميها حيه، تسميها مثلا جريد حيه او خليه نحل او نقشه. يعني عندك هنا بوصله، هنا ابتسامة مثلا، هاي هنا نقشه عادية، عندك هنا هاي تدل على الصبر، هاي هنا تدل على الصبر، الشبشب مال العنكبوت معناته الصبر يعني، وهذا جواه فهد. فيعني فمقصد الكلام يعني مو كل شيء، مو بالمظهر هي. لا لا، شكرا جزيلا، شكرا. هذه مناشده اول مرة تمر علي. هلا عمو، شلونك؟ عمو داق وشم لو لا؟ ها؟ هنا صديقي داق وشم على قده. والله لا، بس هو قال موضوع مهم، يقول لك انت لا تعاملني على انا شنو داق، عاملني على تصرفاتي، على اخلاقي، وهذا حقه. من حقه تسال على اي شيء، اهم شيء كل شخص يدق. تمام. هو شنو اخبارك؟ الحمد لله. شنو الوضع؟ بخير الحمد لله. هسه شنو الشغل؟ انا فنان. والله فنان من اليوم البارحة. سنين قديم. سبع. الحمد لله. شنو الاختصاص بالفن؟ انا طبله. شلون؟ شلون؟ خشاب كل شيء. كل شيء. بعدك مستمر بال كبر والله كبرنا. صحة وعافية. اسمع، سمعت شو يقول؟ صدق العمر، صدق العمر، درب بنتعدنا لجماعتنا. لا بس سمعت المناشدة لو؟ ها؟ ما ارد عمي، المرة وراحت. الله يرحمها، الله يرحمها. يلا شلونك؟ اخبارك؟ انت سبع وبطل، واحنا نفتخر بيكم صراحة. بس انا قبل فترة هنا جيت عبرت يعني بالقريب على العلاوي، وشفت حاله شوية استفزتني، وهاي فرصة ان انا اشوف هاي الحالة. يعني دول اخواننا الابطال رواتبهم بسيطة. لحد الان العيديه ماكو. العيديه سمعنا بيها وصرفت لهم، ولحد الان راح يجي عيد ثاني والعيديه ماكو. بس ذاك اليوم شفت ابو سيارة، ولا عبالك اكو واحد قاعد ينظف قدامه اللي هو راتبه حتى عيديه ما ماخذ، فتح الجامه وذب الجقاره مالته. يعني انت لما تذب الجقاره من الشباك، وتذب البطل مال الماي، او تذب اي شيء، او ابنك يذبه من الجنب، اتذكر اكو شاب صاحب عائلة، ايش قد راتبك؟ 260. 260 الف دينار. كم ساعة تشتغل باليوم؟ 5 ساعات. يشتغل 5 ساعات بالحار، بالبرد، بالشتاء، بالصيف، وانت بكل سهولة تنزل الجامه وتذب كاغد، تذب كلينكس، تذب قدامك. ها؟ اي الف مرة صارت. اي قدامي. قدامك. اي عموما شكرا جزيلا، وانتم ابطال، ان شاء الله رواتبكم تتعدل. يعني احنا لما نشوف عامل التنظيف راتبه زين، هو مرتاح، حتى يصير له واهس ينظف، يصير له واهس. حتى اربعة ما يطلعون. شكرا جزيلا. السلام عليكم. انا عندي رسالة للقضاة، قالوا اي سجين يطلع براءه له حقوق، واني تقريبا 8 سنوات و4 اشهر، فالرساله هاي للقضاة، يعني لي حقوق لو ما لي حقوق. انت طلعت بريء لو اخذت المدة؟ لا طلعت براءه، 7 دعوات طلعت من كل براءه. شكرا جزيلا. بس هي دعوتي مشاجره، بس سووا لي 4 ارهاب، بس طلعت براءه، يعني 8 سنوات و4 اشهر، اللي تعويض لو ماكو تعويض. هاي رسالة للقضاة. شكرا جزيلا. شكرا. لان احنا هسه قاعد نشوف باقي البلدان نقول تم الافراج على الفلاني بعد 40 سنة، بعد 30 سنة، بعد 10 سنوات، لان هو براءه وتم تعويضه بمبلغ مالي قدره وكذا. هاي باوروبا. بس بالعراق اكو تعويض؟ حقك انت 8 سنين وبعدين طلعت براءه وانت مالك ذنب. اي والله، وكتاب افراج عندي، وانا بالمناسبة كنت موظف بالنفط. يعني 8 سنين راحت من عمرك انت بالسجن. ايوه، انا كنت موظف بالنفط وفصلوني، لان بقيت فترة طويلة بالسجن وراحت. شكرا جزيلا، شكرا على التفاتك هذه وتوظيفها بالبرنامج. شكرا. خالد عيني. يعني احنا سالفتنا تضحك، احنا الشارطه بصفنا وما صار سنين ما عندنا، وحل ما يحلون، رحنا اشتكينا، المنطقة كلها طلعت اشتكت وماكو ما يسوون حل، النواب كلهم يمنا. المفروض يشوفونا ويدرون بينا، غير يسوون حل. تعال شوفنا هاي يا بشارع حيفا، منطقة الصعده. بالصعده. بالصعده مي ماكو ابد نهائيا يعني. الصعده بيها نواب، الصعده بيها شط، الصعده بوسط بغداد، الصعده بغداديه. مسؤولين كبار والله العظيم ابو حسين، احنا نعزك ونقدرك والله العظيم حبيبي. اذا هسه تصعد والله العظيم دق اي فرع انت اللي تريده، اذا تفتح بوري اذا لقيت مي بي لك حق. ماكو يعني، ماكو يجينا ساعة، وهسه حتى الساعة هم ماكو يعني، انقطعت فرد نوبه. والشطه بصف يعني، الشطه بصفنا ومي ما عندنا. بعد وين نوابكم مال المنطقة اللي يمثلوكم؟ نشتكي نريد بس الانتخابات نشوف. ماكو، بس ماكو كل جدوى، ماكو بدون فايده. حبيبي استاذ علي الحبيب، اهلا وسهلا. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. اهلا وسهلا بكم بغداد. تسلم حبيبي استاذ، شلون صحتك؟ الله يخليك. احنا بالبصرة شلونهم؟ تمام زينين. استاذ اذا تسمح لي، انا عندي مناشده، انا خريج 22 قانون. استاذ قدمنا انه معهد عالي دوره 29، فحصت فحص طبي وبدني ومقابلات اثنين، بالمفاضله ما طلع اسمي، رجعت قدمت شيء ادنى اللي هو عقود وزارة الداخلية، وكل الشروط يعني مستوفيها وعابر كل الشروط وما عندي اي مشكلة، تمام؟ قدمت ما طلع اسمي، قدمت على وزارة الدفاع اللي 10000 درجه وظيفية فتحوهم وحولوهم على رد السريع، قدمت بس طلبوا مبالغ يعني خيالية استاذ، وما صارت الفرصة. اخر شيء هسه فتحت انه دوره 30 معهد عالي، هاي اخر سنة تنطبق عليها الشروط، لانه ما رايدين شروط انه خريج العام وخريج هاي السنة. وقدمت واستاذ بس مبالغ كلش خيالية، ويا اللي تحكي وياه يقول لك انه المقاعد 700 مقعد واغلبهن محجوزات. المبالغ من منو؟ يعني من جهات انه تداوم بالمكان اعطيني فلوس حتى اعينك. مضبوط استاذ، يعني ويا اللي تحكي وياه يقول لك ها كلها هي 700 مقعد، واللي مقدمين 2 مليون، واللي يطلب دفترين واللي يطلب ثلاثة، اللي ما عنده شلون؟ والله انا رجال على احكي لك عن نفسي، سيارتي جابت دفتر ونص، بقت من اجيبهن؟ اللي ما عنده وين يروح؟ okay، عفنا هذا الموضوع. احنا انا كرجال محامي انتميت لنقابه المحاميين، دخلنا للمحاكم استاذ. ندخل للمحاكم، تدخل تلقى ذول المحاكم انه المحامين الكبار بالعمر استاذ مسيطرين على كل شيء. تشتغل وياه من باب انه يعلمك، من باب انه يفهمك، دعوه ودفتر دفترين يعطيك بيها ب 25 30 الف تدفع من جيبك. احنا بهاي حاله شلون نعيش؟ شلون نكون نفسنا كشباب؟ وانت اكيد راح تفتهمني وتعرفني وراح توصلك رسالتي. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا، شكرا. الله يفتحها بوجهك. ان شاء الله اللقاء القادم تقول تعينت ولقيت فرصتي، والله استاذ وتعب السنين اللي درست بيه ان شاء الله تلقاه ان شاء الله. واتمنى انوه على شغله اخيرة استاذ، انه بالسنوات القادمة انه اكيد راح يفتحون تعيينات، اكيد انه باكر نقول احسن مو تمام، بس استاذ انا عندي نقطة معينة انه من يفتحون تعيينات ابدي بالشهادات. ليش هسه فتحوا تعيينات على وزارة الداخلية؟ يعني ما مخلص ابتدائية، ما مخلص متوسطه ياخذوه، واحنا جماعة الشهادات قاعدين على طالب بطلة لو لازمين السوق. شكرا جزيلا حبيبي استاذ. مشاهدينا الكرام، وصلنا معكم الى ختام حلقتنا، كانت اليوم رحلتنا بهذا السوق الازمرلي، سوق الزرملي، سوق الزمرلي، سوق الزرملي، سوق الزرملي. يلا وصلنا وياكم الى ختام حلقتنا بسوق الازمرلي. سوق الزرملي. انت ليش ما تمشوها؟ الازمرلي استاذ. شوف الناس واقفت لك. ها وصلنا وياكم الى ختام حلقتنا بسوق الازمرلي. الازرملي. مشاهدينا الكرام، شكرا جزيلا لكم على طيب المتابعة، وان شاء الله كل المناشدات اللي طرحت عبر برنامج كلام الناس ومن الشرقية ان شاء الله نلقى لها الاستجابة، وما طلبوا الا حقوقهم، التعيينات، الخدمات، الرعاية، العلاج. يعني هذه التفاصيل هي مو صعبة، وهذه حقوقهم، وللاسف الحقوق صارت عند الناس حقنا هو أمنية. ألتقي بكم بحلقات قادمة على حب الله والوطن.